كنت منذ قليل بالحي رورانت بيرتس، وما ارتكب فيه جريمة نكرة لا يمكن أن نتسامح فيها أبدا. الراية التونسية في تونس تغطى بخرقة من القماش. في تونس رايتنا علمنا لا يرفع. هنا لابد من تحميل المسؤولية لكل من قام بهذه الجريمة في حق تونس، ولا مجال للتسامح مع أي كان. هنا يتطاول على الوطن وعلى الشهداء. العلم هذا، الراية التونسية مخضبة بدماء الشهداء الكثير، شهداء كثير. السيد وزير الداخلية والسيد المدير العام والسيد وزير العدل مخضبة بالدماء، والعلم مخضب بالدماء منذ عقود ومنذ قرون للحصول على الاستقلال. يأتي هنا في تونس من يغطي العلم التونسي. هذا لا مجال للتسامح معه. هو الحديث عن اللجنة الأولمبية وعن التعليمات ولا تونس قبل اللجنة الأولمبية وقبل أي لجنة أخرى، هذا اعتداء. ولا مجال للتسامح مع أي كان مهما كان.